مرحبا، اليوم راح نشرح لكم كيفية الحصول على البطلة فريا بشكل مجاني بالكامل وبدون ألماس. الطريقة راح تكون عن طريق استغلال حدث عيد الميلاد اللي موجود باللعبة، يعني تحط تاريخ ميلادك، تستلم أو تختار البطل اللي أنت تريده. وأنا هنا حددت يوم 22/3 وحصلت على البطلة فريا. الطريقة راح تكون عن طريق صفحة ال profile مالتك، تروح على إضافة الاسم، تغير معلومات، تاريخ الميلاد مثلا، تختار باچر، تحدده انه باچر عيد ميلادك، وهيجي راح تحصل فريا. بالإضافة انه انت مو راح تحصل فقط البطلة فريا، يعني راح تحصل ايضا سكنات مجانية تكون هي من اختيارك وتكون هي تجريبية. وهيجي وصلنا نهاية الشرح. أتمنى ترك like وتعليق، لا تنسى الاشتراك بالقناة لدعمنا.